هلا. اي المهم فقعدت الصبح فزيت، زين، قمت تريقت وخلصت وهذا، فتحت فيس، المرض صار كلش اكرهه، لقيت صورتي انا وابن عمتي اللي هو صديقي اكثر من ابن عمتي، زين، كاتبين ريكي مارتن. مو يحب ريكي مارتن، ايش عليكم؟ والله حلوة، كافي لا تلطر. المهم ترى انا ما دازة لا صورة العراق مدرس ولا شيء، اصلا اكره هالبيجات. وش اسمه بعد شنو؟ اي، وشفت التعليقات، ضحكت اكيد، يعني تونست. ف كاتبين هواي وين شوفوا ولد، اعرف نفسي مشهورة الحمد لله. زين، انا الله يخليكم يا ال fans. المهم يومين شوفوا ولد، ايش انا ويا ولد شو وقت يعني وضعي صار 11، ما بوع على غيره ولا راح احب غيره، لو اموت بعد ما احب غيره، زين، ولا اصلا ابوع على غيره لانه ما اقدر. زين، بعد شنو؟ اي مسجات ما اقدر اجاوب لانه ماسنجر عطلان او ما دا لحق، يعني رحموني.